عارف كيفاش نهضر معاه. كيفاش غتوصل؟ مع بطريقة اللي هي احترافيه. ال rendement ديالك دابا ما كاينش. تقولش لي انا عندي مرابط غتقول لي le rendement ديالك دابا زياش غتقول لي؟ والله تتقولها. غير ذلك هو تقول لي. علاش مالو ماشي بشر؟ مالو؟ لا، غيقول لك انا ما فهمتينيش. واسمح لي، غيقول لك انا لعبت في ال haut niveau وهذا، وانت تقول لي ما لعبتش. وراه واش هذا تكبر صاحبي؟ هذا ولينا في التكبر. ايوا راه حيت كنشوفوا كيفاش وليتي عالي على الكره، انت وليتي عالي على الكره. الا جاوبك بحال هكا، الا جاوبك بحال انا لعبت في haut niveau، ترى الناس ما عرفت فين كانوا وطاحوا للارض. راه من تواضع لله رفعه. التواضع راه زوين. متفقين. واش لي انا يقول لي بحال هكا؟ يقول لي انا بحال هكا ما يبقاش يلعب معايا. انا اي لاعب انا نكون انا مدرب يقول لي بحال هكا ما يبقاش يلعب معايا. شنو ال langage اللي هضرت معاك به؟ انا كنقول لك السلام عليكم، le rendement ديالك دابا هاد الايامات راه نازل. اسمح لي راني غنبركك واحد بعض الايام. شوف كيفاش انا كمدرب وهضرت معاك. تقول لي انا لاعب haut niveau ولا كنتي لاعب حتى haut niveau؟ حتى انا راه niveau، انا حتى انا راه niveau. كيفاش هكا؟ لا زعما واحد هذا هو الحق، ولا هذا هو. الا بغيتوا الحقيقة راه هي هذه، الا بغيتوا نتفلاو راه نجي نبرك انا ونبدا نقول لك هذه ونبان خواف. انا ماشي خواف. حيت كارتيرو ما في ديك اللقطة ديال كان كيسخن ما قدش عليه. ما قدش عليه شنو كيبان لك؟ شنو كيبان لك ملي ما قدش عليه؟ ما قدش عليه، ما سخنش مع اللاعب وما دخلو. ومؤسسة هذيك انا ما قدش عليه. ما كاينش. ما تشوف اسيدي راه كاين نادي. النادي فوق كل شيء، فوق الجميع. النادي فوق الجميع. oui هو صافي. اش تقول لي دابا؟ شحال من واحد دابا حنا المشكلة ديالنا هو كنمشيو كنتبعوا هذا راه لاباس عليه، هذا مسكين راه ما عندوش، حنا غنمشيو مع اللي لاباس عليه. لا، خاصنا نمشيو مع الحق. واخا يكون عندك اللي بغى يكون عندك، نمشيو حنا مع الحق. هذا ما عندوش وعطاني le rendement، لعب هذاك اللي ما عندوش. هذا عنده وما عطانيش في le rendement، ما نلعبوش ونكون حقاني. علاش؟ كاين العدالة الالهية. لا، حيت كاين واحد باش ربي يسهل عليا. متفق معاك. باش ربي يسهل عليا. متفق معاك. انا باغي ندير الالقاب. متفق معاك. حضرتك. انا كنقول.